ما كاش électricité، ما كاش الغاز، وفيها واحد 3 مترات على 5 بالطول، وحنا عائلة 11، الأم والأب أميين. وهاد la maison، الدار صغيرة اللي حكيت عليها، كنا متقاسمينها مع الحيوانات ساكنين معانا. Donc sixième كيما كاع les enfants تاع ال village، 3 مرات ما نجيبوش. يجي واحد خالي ما يسكنش تماك، قال لي وقيلا لقيت لك بلاصة في CEM في تيزي وزو، وقال لي ما نقدرش ندخلك السنة الاولى parce que السن تاعك déjà راه كبير بزاف par rapport لهاد التلاميذ، donc ندخلوك سنة ثانيه. أول معدل تحصلت عليه في المتوسط؟ كان المعدل تاعي 2 على 20. 2 على 20. 2 على 20 يوميا، ما كان حتى نهار راحة في الاسبوع، عام bloqué complètement. كي ندخل لدار خالي، c'est l'occasion نشكر مرت خالي parce que عطات لي chambre وحدي ماشي مع ولادها. Donc ندخل la chambre نبدا نقرا حتى تطبطب لي، تقول لي شريف روح تفطر، روح تعشى. C'est tout، نتعشى rapidement، و même كي نتعشى شفيت راني ناكل وراني نخمم le cours اللي كنت ندير به ن réviser. Ça veut dire دركا même انا اللي درتها شوفها شغل معجزه. Les examens تاع الربيع، les deuxièmes، الفصل الثاني، طلعت شويه. Le miracle، كي خلص العام، les matières principales، physique، maths، sciences، خرجت احسن معدل في الثانوية في القسم تاعي. التقدير الذي تحصلت عليه في البكالوريا؟ 17 وشويه. أكثر من 17 معدل. نعم. ممتاز. عندما تحصلت على هذه الشهادة، طبيب مختص في جراحة العيون أو طب وجراحة العيون، وش هي الحادثة اللي تفكرتها؟ وش هو الشعور؟ وش جا في بالك؟ الحاجة الاولى تحس ب la fierté هذيك، c'est-à-dire كي تشوف منين بديت، كيفاش جزت ووليت درت la meilleure spécialité، صورت الافتخار، شغل بديت م zéro، بديت retard وصحت لي ophtalmo. فعلا، فهذا يدعو للفخر كذا. لا. طيب، أنا لدي معلومة ولك أن تنفيها أو تؤكدها. قيل لي أنت من بين الأطباء القلائل في العالم الذين يجرون العمليات الجراحية، جراحة العيون، في وقت قصير، معناها عندك مدة قياسية في العملية الجراحية. العملية تاع ال cataracte، نعم. La moyenne اللي ي opérer مليح يحكموا généralement 8 10 10 minutes. انا كاين des cataractes في 5 minutes خلصتهم. وتنجح العملية؟ تاعي تنجح، شغل ما ماشي راني داير la course، normal.